الهضرة اردخ شرشقو. السلام عليكم les gamers وكاع les abonnés اللي معنا في القناة، مرحبا بكم كاع، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. و let's play Vader Immortal، لعبه Star Wars في الواقع الافتراضي. Bon جماعة، هذه اللعبة هذه Vader Immortal فيها ثلاثة تاع الاجزاء، معناتها épisode 1، épisode 2، épisode 3. Épisode الاول انا déjà دايرين عليه زوج تاع les vidéos، تسمى اللي ما شافهمش يروح يشوفهم باش يفهم غاية الاحداث اللي غادي يصروا دروك في هذا، parce que دروك غادي نبدو الجزء الثاني من هذه اللعبة، وهذا الجزء الثاني ثاني غادي نقسمو على زوج، نديرو في فيديو الاولى وفيديو الزوجة تاعه. Donc بلا ما نزيد نطول عليكم les introductions، ندخلوا في صلب الموضوع وزيد نفهمكم l'histoire كي نكونوا نلعبوا. I will not be denied. Bon، ها ولا اخينا فيدر. Seize the bright star. راه مسحقنا. I sense a latent force ability within you. قال لي يعني Follow me and I will instruct you. قال لي نحس la force عندك القوة، تبعني ونعلمك كيفاش تستعملها. You will need the force if you are to survive the path ahead. قال لي تحتاج القوة باش لا راك باغي تعيش في الطريق اللي غادي تتخذها دروك. هذه القوة جماعة عندها معنى واحد اخر في عالم Star Wars، اللي موالف يتفرج Star Wars على باله شي هي the force ولا القوة هذه، شغل بالقدرة تاع الارادة تاعك وتاع العقل تاعك تنجم تبوجي الصوالح بلا ما توشيهم، غير هكا، غير بعقلك. وفيدر راه باغي يعلمنا هذه القوة هذه parce que راه مسحقنا، راه يحوس على واحد الحاجة يسموها النجمة المضيئة، bright star. Donc نخلوه يعلمنا القوة ونزيد نكمل لكم الحكاية. هذه باينة statue تاع Lady كورفاك، العائلة الملكية اللي كانت في هذا الكوكب اللي رانا فيه دروك، كوكب مصطفى، وهذا راجلها اللي مات. راه يقولها حنا السليل تاعها، تما هذه من الاسلاف تاعنا، متى جد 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 جداته. قال لي كانت ضعيفة parce que المشاعر اثروا عليها. ها لا the force. The Force reveals mysteries that make the weak turn away in fear. If the Force is truly your servant, you can unlock the secrets of life and death. قال لي كنت تتقن هذه القوة هذه تكتشف سر الحياة والموت. هذه Lady كورفاك، هادو هما هادو اختراعات تاعها، هادو اللي راكم تشوفوا فيهم هنا، هادو زوج بوطويات. دروك غادي نبداو l'entraînement، بعدا نقول لكم علاه فيدر كان يحوس على الشخصية تاعنا اللي ماشي عاقل على صرا في les vidéos اللي فاتوا. دروك نتعلموا the force. Reach out your hand. Use the force to take control of this stone. دروك غادي نسيو. هيا concentrez concentrez يا درا. ايوا focus. ايوا قال لي ريت ريسب، قال لي راهي تجاوب مع الدم تاعك، parce que حنا قلت لك السليل تاع هذه العائلة الملكية، وغير العائلة الملكية اللي تنجم تتفاعل مع هذا الاختراع تاع هذه Lady كورفاك، عليها راه مسحقنا. عندك شو خرجنا؟ با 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 هذه Lady كورفاك كانت شغل نابغه، un génie. با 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 Now, complete what you have begun. هاو تقيس هذا في الارض، انا خدامه عندك، انت اللي راك مسحقنا ماشي حنا مسحقينك. المهم هذه Lady كورفاك استعملت واحد النجمة، نجمه جاية في هذا الكوكب هذا باش تحيي راجلها، شغل راجلها مات في واحد الحرب، بغات تسيي تحييه parce que هذيك النجمة شغل عندها قوة خاصة. وفيدر يحوس على هذه النجمة هذه باش هو ثاني راه باغي يحيي واحد الزوجة القديمة تاعه، المراة اللي كان يبغيها بكري، بصح ماش مستعرف. ايوا ومحتاجنا حنا باش نحلوا البوابة هذه. قاعد الحيحايه باش نحلوا هاد البوابة. دوك نتبعوك. هيا كنت نقول لكم في هذه Lady كورفاك في عود لي باش تحيي راجلها. استعملت هذيك النجمة هذه Bright Star اللي راح يحوس عليها. بس هذا النجمة اش دارت؟ دات كاع الطاقة تاع الكوكب، parce que داك الكوكب شغل هذا الكوكب اللي رانا فيه باش الحياة كاع اللي في الكوكب كتعتمد على الطاقة تاع ديك النجمه. donc شغل حطمت الكوكب تاعها باش تحيي الزوج تاعها. شغل انانية شويه، الحب شي يديرك، فاهم؟ عندك هاد ال squelette حطوه هنايا باش يقول لك باللي غير ما كان تزيد تقدم، parce que كاين وحوش من هذا النوع هادو. عندك يا بني عمي. قال لي خصك تزيد تتعلم. ها الهضرة هذه هي ردة الفعل. كاين ال reflex، كاين كاع ما تخافش. ايا هاك شرشقو يضربو. قال لي glimpse، قال لي you glimpse the power of the Force، زعما غير ضربت تطلع عليها. زعما مازال قال لي من بعد نزيدو نكملو التدريبات تاعك. ايوا هادي الجدة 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 تاعنا في هاد الشيء، ولا تاع هاد الشخصية اللي نلعبو بها. خلات لنا message، رسالة. قالت لي لك انت السليل تاعي، احذر. قالت لي الزوج كي هذيك كيقتلوا الزوج تاعها. هذه هي Bright Star اللي قلت لكم عليها. صنعت machine باش تدي الطاقة من هاد ال Bright Star. عاش دات الطاقة بكاع الكوكب. قالت لي كاع لي صحاب الناس اللي عايشه في الكوكب خلصت على الخطا تاعي. صح. قالت لي صحح الخطا تاعي. oui ما كنتش فاهمه. وفيدر راه باغي يستعمل الآلة اللي صنعتها باش تدي الطاقة تاع هذه ال Bright Star، النجمة المضيئة. بصح حنا خصنا نستعملو هذه على حسب ال message تاعها، الرسالة تاعها قالت لنا استعملوا هاد ال Bright Star هادي باش تعاودوا تداو هاد الكوكب، تعاودوا ترجعوا النباتات وكاع اللي فيه، parce que دروك راه شغل غير براكين وكاع على جالها الأنانية تاعها. شغل هادو لافاشاه nymphs هادو بانا. شوف خلوهم شوفهم كيش. صح اروح هاكا ما نحسوش بالذنب كي نقتلوهم، يدفلوا عليك اللافا يا جدك. اروح انت، الهضرة اروح انت، اروحوا نتوما زوج. الهضرة قال لي الغريزة تاعك تخدمك جيدا، انت parce que القوة شغل موهبة، هو راه يعلمنا كيفاش نستعملوها. bon هاد ايوا سمعتوا شنو قال؟ قال لي هذا الجهاز هذا يتفاعل غير مع الدم تاعك زعما، parce que حنا من العائلة الملكية، عائلة تاع السليل تاع هذيك اللي شفناها، هذيك الملك اللي كانت ملكه تاع الكوكب. هو ما ينجمش اللي راه بس حقنا. واو shit، عندك هو القوة تاعه هذه كاع رفدها بيده. عندك خرج لها الوحش هذاك كيما اللي شفنا ال squelette تاعه عند دخلو. بصح فايدر ما تخافش عليه، فايدر يسمره. ايه هنا فلاش باك باش نزيدو نتعرفوا على l'histoire تاع هاد الكوكب. هادي هي Bright Star راكم تشوفوها هنا. قال لي ما لازمش ينجح، مش يستعملها. Where he controls its power, worlds, entire galaxies will crumble in his grasp, قال لي كون يتحكم في القوة تاعها المجرة قاعد تتحطم. rendering their vitality in order to feed his insatiable hunger. عندك ريبان كتولو، هذا كتولو واحد وحش اسطوري، عندك شغل كي les tentacules هكا تاع اخطبوط، وحش من الاساطير تاع الاوروبيين. Bright Star before Vader does. قال لي اللي تلقاها قبل هذه Bright Star Mustafarians, وردها للقبيلة اللي عايشه في هذا الكوكب. and perhaps they can heal. بصح هذا مشي كان يخدم مع فيدر، قال لي بالك هما ينجموا يداووا الكوكب. قال لي حبست الوقت، Briefly, تسمى راه محبس كاع عندك. climb تسمى فيدر مهبول قاسها من الفوق، above. وهذا حبس الوقت. I am Ah. awakening. أو. هيا سهلوا. Bon على حساب شا قال هذا عندك، على حساب شا قال هذا وشا قالت Lady كورفاكس، Bright Star هذه اللي هم قاع يحوسوا عليها، النجمة المضيئة جاية في القبر تاع الملك اللي كان مالك هنا، لورد كورفاك، راجل الزوج تاع Lady كورفاك، تسمى جد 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 الشخصية اللي نلعبوا بها. كي نديرو دروك هاتش، ايوا نستعملوا القوة. ايا هاك هادي، هاك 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 هادي مزيان. راه كاين هاد المصابيح هادو. حبس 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 حبس. ايوا بسم الله. ايوا خلي يدك عندك، خلي يدك عندك، خلي يدك عندك. هاك هادي، هاك فليبول. عاوديها روح مالك. شو نتعلقوا هنا؟ عندك تحسب التدريب تاع الجيش. هات ديت هات ديت ويا غادي نطيحو. اكذب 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 اكذب، شات تنجم تكذب. عاودوا لينا. اوه هرا الروبوت تاعنا. واش؟ اني هنا، اني هنا، اني هنا، شفتك. وين كنتي من الساعة نحوس عليك؟ You're alive. Bien sûr I'm alive. حسب. في الوش، اك هادي. اك في الظهر. يا ما حكمتهاش. ايا تيري عليه، تيري عليه. هذاك اللي تيري عليه ينتمي للقبيلة اللي تعيش في هذا الكوكب. اسمو فيليب. مليحة فيليب، مليح. كيعاود يولي ما يموتش هاد الحي هذا. ما كانش على بالي بلي عندي the Force. قال لي كان على بالي بلي انت spécial خاص. قلت لي كنت حاسبك بلي مت. صح اسيدي، صح صح. Closer to the bright star than ever. Lord Corvax's tomb is near. I can show you the way, but وريني الطريق، وريني. quickly. اللي القبر ولا الضريح تاع لورد كورفاك هذاك راهي منا، راهي في هاد الجهة. قلت لي مقلق بزاف هاد اللعبة. Bien sûr مقلق، راه وحش راه تحته. جربعتي يا كديري لنا كيما هاك وكاع. صح اسيدي، صح صح. عندك هذه القلعة تاعها مبنية في وسط الحجر. هادو قمر، عندهم زوج تاع قمر. اوكي باش نايضين هادو، نجمو نحطموهم قبل ما ينوضو، parce que ماش عندنا ال lightsaber، تسمى نستعملو غير القوة the Force. الهضرة اردخ. شرشقو. هارا ناض، هارا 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 هارا. اروح اروح اروح. شو نقايسو هذا بصاحبه؟ ما حكمتهش. هذه Lady كورفاكس، وهذا باين راجلها. راجلها تاني كان مريض، ماشي نجم يركب في وحش كيما هذا. العواد تاع هذا الكوكب. عندك راهم جايين من الفوق. اروح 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 اروح. ايوه هاك. غادي نستعملوا شوية، نستعملوا ال block. ايوه هاك. اروح انت. Headshot. عندك راسه. We must move on. That door should be a way out of here. عرفت، أنا عارف بلي غادي تنوض. ايا هاك headshot هاك. راس شرشقة هذه the Force، اقسم بالله. هاك انت. اردخ. دبر راسك فيليب، دبر راسك، دير خطرتك. كالما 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 روحك. عرق الطرطق الهوي. وهذا غير روبو ملك. يا وهذا غير روبو. مالك يا صاحبي؟ شكاين. ايوا تسمى هذا غادي نطلعوا الفوق هنا. تسمى الضريح تاع لورد كورفاك راه الفوق، كاش مشكل. Bon جماعة حنا غادي نحبسوا الفيديو هنا، بقات نشوف شعرها غير شعر راه وقت. هذيك هي، هاي déjà 19 minutes. نحبسوها هنايا، وخطره جاية نكملوا la suite في الحلقة الزوجة، نكملوا تاع نكملوا الجزء هذا، الجزء الثاني من لعبه Vader Immortal. المهم جماعة اللي وصل حتى لهنا نشكرها على المشاهدة، وما تنسوش اللي ماشي abonné معنا باش دائما يوصله جديد، ديروا تعليق و like للفيديو باش تعاونوا القناة تاعنا. بقى لي غير نقول لكم الخطرة الجاية ان شاء الله. هيا à plus.